بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، دائما نلتقي حتى نرتقي. في الفيديو تاع اليوم راح نشارك معكم la génoise اللي نخدمها انا. Alors هنا واش حطيت في ال bol تاع ال pétrin؟ درت 4 حبات بيض، مغرفه تاع la vanille. جبت ال bol تاع ال pétrin هنا، حطيته فوق الميزان، رجعتها في الصفر. هاني رجعتها في الصفر. انا كيفاش ندير؟ يعني الطريقة اللي تعلمتها عند وحده، يعني دوك هي عندها boulangerie تخدم pâtisserie. كيفاش وراتنا؟ كل حبه بيض نديرو فيها 30 غرام فرينه و30 غرام سكر. مسكوتشو ولا اي حلوة كي ديري زيادة ما يهمش، mais في la pâtisserie راح تخدمي la.